أنا مش عارف ليه الواحد ما طلعش شاعر. ده أنا مرهف الحس والمشاعر، والله شغلانة حلوة، بس أنا لازم أغير المجال ده وأحسنه بالطريقة الزيكوفية. أنا هكتب حاجة كده غريبة شوية، بس كل العباقرة كده. أنا لازم أكتب أغنية للحيوانات، بس الأول أشوف أصوات الحيوانات إيه عشان أكتب باللغة بتاعتهم. العصفور صوصو، والكلب هوهو، والقطة نونو، والمعزة ماء. يبقى نقول هوهو نو صوصو ماء، نو نو ماء، صوصو هوهو ماء ماء هوهو. يا سلام على دماغك وأفكارك يا زيكو. ازيك يا جدو، عامل ايه؟ مين؟ شلضم؟ الحمد لله، كنت كويس قبل ما اشوفك. انت بتعمل ايه يا جدو؟ بكتب أغنية جديدة. الله يا جدو، انا نفسي اغني، ما تكتب لي اغنية حزينة يا جدو. هتدفع تمنها؟ طبعا هجيب لك عسلية. لا، كيس كامل. اتفقنا، بس اكتب لي حاجة حلوة. طيب عدي عليا بكرة أكون كتبت لك حاجة. عملت ايه يا جدو؟ كتبت حاجة؟ طبعا كتبت لك كام حاجة تختار بينها. أسمعك؟ اتفضل يا جدو. انت اللي ابتديتي، انت اللي ابتديتي وفي قلبي لغوصتي. كل ما حناديكي هقولك يا جاموستي. حبيتي حندقة وقلتيلي أنا نقة. اعقلي يا حبيبتي وما تنسيش الدقة. حبيتي حنتيرة، لا بجد خطيرة. وانا منك في حيرة. انت شاعر جامد قوي، بس انا مش حاسسها. ليه؟ اصلي جعان. انا عامل حسابي على كده. جايب لي اكل؟ لا، كتبتلك اغنية هتشبعك. خدي مني شوية حنية ابعتي حلة ملوخية. والله ده انا دمي خفيف. يلا ابعتي رغيف يا حبيبتي، بلاش تكليف. انت فظيع، ازاي مش مشهور لحد دلوقتي؟ بس يا جدو انا عايز حاجة تتكلم عليا انا. موجود، خد دي. انا لو عطشان بشرب، ولو جعان باكل، ولو مستعجل بمد. ازاي توجعني وانا ولا ليا زي. بلاش في احلامي تهد. لما اقولك استني تستني، لاني ماسك ايدي بالعافية. ممكن اديكي كف من قوته وتلف واوريكي القوة والعافية. ياللي بعتني كنت قاسم معايا التمن، على الأقل تهدى النفوس. صدقني كنت عايز اشتري عسلية وما كانش معايا فلوس. ودي بتتكلم عليا؟ طبعا، هو انت مش لو جعان بتاكل؟ طبعا. طيب اهو اغنية كلها عنك، اتوكل على الله وخدها. بس الاول هات كيس العسلية.
اتفقنا يا جدو. انا مش مصدق نفسي بقى عندي حاجة تتكلم عني وبقيت صاحب اغنية. ايه ده؟ مالك؟ ايه اللي عمل فيك كده؟ غنيت الاغنية في فرح امبارح ومحدش سابني الا لما ضربني، حتى العريس والعروسة ضربوني، والمأذون ساب كتب الكتاب وضربني. انا مش عارف ليه. يا ابني، عبد الحليم حافظ اتحدف بالطماطم اول ما طلع. يا جدو انا مفيش حد كان بيحدفني، كله ضرب ضرب، حتى ما كانش فيه شتيمة والله.